تفضل تفضل معلم، تفضل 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 روحي. مرني معلم، ايش بتحب تشرب؟ بعد اذنك قنينة مي باردة بوز. إيه، مو على عيني ومو على راسي، دقيقتين بتكون عندك. اهلا وسهلا. جايب لي مي سخنة، ما انا قلت لك باردة بوز جيبها؟ حقك علينا معلم. معلم والله العظيم ما في غيرها، هي مي باردة. لك ابني انت ما بتفهم، ما بركت بغير مكان معاقين، بركني بغير مكان بسرعة. معلم معلم، في واحد زبون عم ياكل خرا كثير ولازم تقلعه، تعال شوفه. اخي حقك علينا وراسنا، لا تواخذنا، نحن بركناك افخم محل وانت سويت فينا هيك. ايوه صيروا هيك زلمة من الاول. بس مو انت. انت شايفين الحياة كتير بس نسيان الموت. بس. اللحظات اللي.